هل تعلم لماذا لا تستطيع الطائرات التحليق فوق الكعبة؟ الكعبة المشرفة هي مركز الأرض. أول من حدد مكان الكعبة هم الملائكة عندما تم وضع قواعد بيت الله الحرام في مكة المكرمة، وبالفعل تقع الكعبة في وسط رقعة الأرض، وهو مكان يخلو من أي ميلان أو انحراف أو اعوجاج، حيث تعتبر أول نقطة تستقبل شروق الشمس هي الكعبة المشرفة عند مكان وجود الحجر الأسود بالتحديد. وتعتبر الكعبة المشرفة هي قبلة المسلمين، ومن حكم الله تعالى في سجود المسلمين هو تفريغ شحنات الجسم الكهربائية إلى الأرض عند السجود باتجاه القبلة المشرفة، ولو سجدنا باتجاه مخالف لاتجاه القبلة لا يحدث تفريغ لأي شحنات كهربائية. والسر في ذلك أن مكة المكرمة تعتبر هي مركز الجاذبية الأرضية، أي تقوم بجذب الشحنات المغناطيسية لهذا المكان. يجب الإشارة إلى أن الكعبة الشريفة هي مركز الكرة الأرضية ومركز الجاذبية الأرضية، لذلك يعتبر المجال الجوي فوق الكعبة خصوصا منطقة فراغ في طبقات الهواء التي تعلو الكعبة، فهذا الأمر يجعل استحالة تحليق الطائرات فوق الكعبة المشرفة لأنها مركز جذب مغناطيسي، ومن ثم لا تقوى الطائرات على دخول مكة المكرمة. وتعتبر الكعبة المشرفة هي بيت الله تعالى الحرام، تكفل الله تعالى بحماية بيته الحرام في الأرض. ومن الجدير بالذكر أن الكعبة المشرفة هي نور الأرض، حيث يخرج نور من الكعبة ويعبر الفضاء الخارجي عابرا إلى السماء، ويقال إن هذا النور يصل ويلتقي عند بيت الله المعمور في السماء، أي يتعامد البيت المعمور في السماء مع بيت الله الحرام في الأرض. لذلك يمنع الطيران فوق الكعبة، فقد ثبت علميا أن الطائرات يستحيل أن ترتفع فوق الكعبة بسبب أولا الجذب المغناطيسي، والأمر الآخر هو قدسية مكان الكعبة المشرفة، فهو مكان لزيارة الله تعالى، حيث يشعر المرء بالهدوء والطمأنينة أثناء طوافه بالكعبة، وينشغل بالتقرب إلى الله تعالى، ويستشعر عظمة المكان الذي هو فيه، ولا ينشغل بصوت الطائرات وهي تحلق، فكل العباد مشغولة بعبادة الله تعالى، فهو مكان آمن لا يوجد فيه إزعاج وضوضاء تقلق راحة المسلم. فسبحان الله، لأن من يدخل الكعبة يشعر بطمأنينة وراحة لا مثيل لهما. ومن قدرة الله تعالى أيضا أن الطيور وخصوصا الحمام لا يطير فوق الكعبة مباشرة، ولو طارت فوق الكعبة المشرفة لتدنست الكعبة من روث الطيور، ولاستوطنت الكعبة بأعشاشها، ولانشغل المسلمون بمراقبة الطيور لا بالانشغال بالعبادة وذكر الله تعالى. لذلك نرى الطيور تطوف حول الحرم المكي بعيدا عن الكعبة المشرفة حتى لا يسقط شيء منها يؤثر على طهارة صحن الكعبة المشرفة. فالكعبة المشرفة هو بحد ذاته مكان تعبد ومكان تقرب إلى الله تعالى ومكان طهارة، وهو رمز الدين الإسلامي، وهو أعظم بناء لأنه بيت الله الحرام حرمه الله تعالى على الكافرين، وحرم فيه سفك الدماء وحرم فيه الدمار، فهو في حفظ الله تعالى. شكرا للمشاهدة. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لمشاهدة المزيد من الفيديوهات.